يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء. السلام عليكم، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم معايا في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض فانوس رمضان بشكل جديد، بسيط جدا برده وسهل زي ما انتوا اتعودتوا كده معايا، ومن حاجات موجوده عندنا في البيت. بس قبل ما ابتدي، لو مش مشتركه في القناه يا ريت تنوريني وتشتركي، وكمان فعلي الجرس عشان يوصلك كل الحاجات اللي بقدمها بعد كده. ولو عجبك الفيديو متنسيش بقى تدوسي عليه لايك. انا هعمل النهارده الفانوس بتاعي بورق الاشعه. الورق ده يعني حلو وممكن نستخدمه في حاجات كتير. بس الاول طبعا قبل ما نستخدمه هنبقى محتاجين ان احنا ننضفه. يعني دي مثلا ورقه الاشعه اللي معايا اهي، انا اوريك طبعا شكلها قبل ما هنستخدمها. عارفين طبعا ورق الاشعه كلنا بيبقى مركون وموجود وملوش استخدام، وهو بيبقى ورق سميك وبيبقى حلو، يعني ممكن نعمل بيه افكار كتير جدا على فكره، مش فانوس وبس. عملت معاكم في فيديو قبل كده لاستخدامه. عشان اشيل الطبقه بقى اللي هي السوداء اللي على ورق الاشعه بتاعي، احتاج ان انا اجيب زي طبق او جردل او اي حاجه واغطس فيه كل الورق واحط فيه ميه مغليه. شايفين البخار طالع ميه مغليه ازاي؟ وهنحط عليه يعني معلقتين كده من الكلور، حبه كده يعني صغيرين. هنسيبها شويه، يعني سيبيها كده بتاع نص ساعه ولا حاجه. هتبصي تلاقي الورقه بتفصل منها لوحدها. هوريكم ازاي بقى هنفكها كده. هو ده الورق الاسود اللي احنا مش عايزين طبعا هنرميه. انا هسيبها شويه لانها شكلها محتاجه لسه تبوش شويه كمان، وبعدين هشيل كل الاسود ده من الورق بتاعي وهرميه طبعا مش محتاجاه، وهسيبها بقى تنشف كويس وبعد كده نستخدمها. لو بقى اي مثلا رتوش كده عليها، هتجيبي سلكه وتبتدي تنضفيها، وتبقى انت كده استفدتي بورقه الاشعه اللي معاكي بدل ما تترمي. وده كده هيبقى شكلها. شايفين شكلها بقى شفاف ازاي؟ عامل زي الورق اللي هو بتاع الفايلات وكده. ده كده شكلها. ده هنعمل بيه بقى الفانوس بتاعنا. وكمان هنبقى محتاجين ورق فوم، اي الوان انت تحبيها. انا اخترت الذهبي واخترت الاحمر. ومعايا طبعا مقص وقطر وسلوتيب، وطبعا معايا كمان مسدس الشمع. الفكره بتاعتي اول حاجه هعملها ان انا تقدري تعمليه على شكل مدور كده اهو، بالطريقه دي. هياخد شكل دائري كده، وتقدري تعمليه على شكل مربع، وهو ده اللي انا هعمله معاكم النهارده. هنجيب الورقه بتاعتنا هنتنيها نصين كده اهو، هيبقوا الطرفين قصاد بعض بالطريقه دي، وبعدين هنتك عليها كده بايدينا، وهنجيبها وهنرجع تاني نقوم تانيينهم الاتنين قدام بعض بالطريقه دي، والجنبين التانيين برضو هنضغط عليهم وهنتنيهم. بس قبل ما اتك عليها كويس قوي محتاجه ان انا بس الزق الاتنين دول كده في بعض. فعشان كده معايا سلوتيب هستخدمه في الموضوع ده. يعني هلزق الاتنين قدام بعض كده شكل الورقه بتاعتنا بعد ما لزقناها في بعض. وبعدين هنتك عليها بقى كويس كده من الجناب بايدينا او بمسطره باي حاجه تقيله شويه، علشان تبقى متنيه كده وتدينا شكل مربع. زي ما بقول لكم تقدروا تستخدموها تعملوها مدور، تقدروا تعملوها مربع، تقدروا تعملوها طويله كده بالشكل ده، او تقصوها نصين. انا اساسا ورقه الاشعه بتاعتي كبيره فقسمتها نصين كده اهو. ده كده هيبقى الهيكل الداخلي. الهيكل الخارجي بقى هيبقى بورقه الفوم. انا هعمل زي رسمه كده عليها هفرغها. هتفتحي جوجل وتكتبي، انا مثلا هكتب رمضان كريم بالعربي او بالانجليش او باي حاجه. انا معايا التاب بتاعي كده، جبت صوره زي دي من على جوجل. لو عندك برينتر تطبعيها على طول مفيش اي مشكله، لكن لو ما عندكيش هتعملي اللي انا هعمله ده. هتجيبي صوره بقى وتسيفيها عندك على الموبايل، تفتحي الجاليري وتروحي مكبراها كده على الشاشه. اهم حاجه يبقى الكلمه اللي هتتكتب هنا هي نفس المقاس اللي هو انت هتكبري الشاشه على اساسه. يعني انا هجيب معايا ورقه كده اهو، اي ورقه
دي مش ورقه يعني، مش اللي هي بتاعه الشف دي اللي هي الزبده، لا دي ورقه مسطره عادي خالص. هتكبري بس قصدي هتعلي النور بتاع التاب او الموبايل بتاعك. هتاخدي المقاس هنا اهو، انا شفتها خلاص يعني، بس هوريكم برضو انا عملتها ازاي. هتاخدي المقاس كده بتاع الورقه، بحيث ان الكلمه اللي هتكتبيها ما تبقاش طالعه بره زياده ولا صغيره قوي، يعني خليها مقاسها مظبوط. وهتيجي هنا اهو على التاب كده، هتروحي حاطه الورقه بتاعتك بشكل طولي كده، هنظبط برضو زي ما بقولك. وهتروحي حطاها، ما تخليش ايدك بقى تلمس الشاشه نفسها، لا من على الاطراف. وهنجيب قلم رصاص ونبتدي نمشي على الرسمه كده، ونشف الكلمه المكتوبه عشان يطلع شكلها حلو. انا طبعا شفتها اهي، يعني هي كانت كده هو نفس المقاسه بالظبط، وانا شفيت كلمه رمضان لوحدها، وبعدين جبت الشاشه كده هو الناحيه دي وكتبت هنا كلمه كريم برضو شفتها. علشان انا هعمل مثلا هنا رمضان، وعلى الجنب التاني كريم، الجنب التاني رمضان، كده كده يعني كل جنب منهم هكتب كلمه. بس كده احنا خلصنا فكرة التاب وازاي هنشف الرسمة اللي احنا عايزينها حتى لو ما عندناش برينتر. دلوقتي هنيجي للخطوة اللي بعد كده، ازاي هنخلي الرسمة دي تطبع او تتفرج على الفون بتاعنا. قبل بس ما نبتدي احنا لازم ناخد المقاس بتاع كل مربع من دول، لان انا هعمل ايه يعني مربع منهم احمر، مربع ذهبي، مربع احمر، مربع ذهبي. هاخد المقاس كده اهو، وهبتدي اقص 2 من كل لون. بعد كده زي ما عشان اطبع الرسمه دي على الفوم، هجيب الفوم بتاعي كده هو اثبته كويس جدا بايدي، واقلب الورقه نفسها على ظهرها بحيث الرسمه تبقى مقابله للفوم. ومعايا قلم رصاص او قلم مثلا ده اسود، وهبتدي ان انا اشخبط كده على الرسمه. انا شايفاها طبعا من الناحيه التانية، هتلاقيها طبعت على الفوم نفسه، عشان طبعا ده بقى يخليك ان انتي تقدري اللي هو تروحي بقى ايه، تروحي قص على طول، هتفرغي من على الفوم ده اهو. ادي الرسمه اتطبعت. هبتدي دلوقتي ان انا الزق الاشكال بتاعتي على الهيكل اللي انا عملته. طبعا بعد ما فرغته كده، وحرف الميم وحرف الصاد بتاع رمضان، قصدي حرف الضاد بتاع رمضان كريم، الجزء المدور ده هنستخدمه برضو، يعني هنفرغه وهنجيبه وهنلزقه على الهيكل بتاعنا. هتشوفوا ازاي هنعمله عشان خاطر الكلمه تطلع معانا شكلها حلو ومظبوط وما فيهاش اي يعني غلطه. هحط طبعا شمع كده على ورقه الاشعه، وهبتدي الزقه من الاربع اركان بتوع طبعا ورق الفوم. هعمل جنب احمر وجنبيه واحد تاني ذهبي، وهكذا، وهنعمل واحد تاني احمر وواحد ذهبي بالطريقه دي. وزي ما قلت لكم حرف الميم هنحط الجزء بتاعه، ولو اي حاجه كده طالعه ممكن برضو نثبتها بالشمع. برضو حرف الضاد وحرف الميم بتاع رمضان نفس الكلام، هنحط برضو الحتت المدورة الصغيرة دي. بعد كده علشان اعمل القاعدة للفانوس بتاعي هحتاج برضو ورقة من الفوم. انا هخلي الجليتر لفوق عشان يبقى ظاهر كده، وكمان هخلي يعني فيه حوالي نص سنتي من كل مربع او من كل اتجاه يبقى باين. وبعدين هحط شمع على القاعدة بتاعة الفانوس، وهبتدي الزقها في قطعة الفوم اللي احنا قصيناها من شوية. بعد كده الخطوة دي تقدري تعمليها قبل ما تلزقي او بعد ما لزقت كده. انا عملتها معاكم. هبتدي افتح في الفوم بتاعي ده زي اكس كده، او يعني علامة زائد من تحت، علشان خاطر ادخل فيها الشمعة اللي انا هولع بيها الفانوس بتاعي، اللي هي الشمعة اللي على شكل
اللي هي بلمبه يعني، زي ما وريتكم الفوانيس اللي قبل كده. اهي دي اللي انا بجيبها مثلا من المحلات 2.5 او المكتبات او كده هتلاقيها. اللي انا عملت كده عشان خاطر ادخلها واخرجها وقت ما احب. همد ايدي برضو واروح جايباها، وفي نفس الوقت اروح قافله الاربع اركان فتتقفل معايا وما تطلعش بسهوله يعني. او تقدري ان انتي تخليها ثابته جوه، بان انتي بتروحي فتحه صغيره على قد المفتاح بتاع الشمعه دي، وتروحي مثبتاها جوه بمسدس الشمع، وبس يبقى طالع لك المربع الصغير ان انتي تفتحي وتقفلي منه. بعد كده هجيب الخرامه وهخرم كده من الجنبين، خرم يمين خرم شمال، علشان خاطر هركب ايد الفانوس ده. دي كانت ايد بتاعه شنطه هدايا، هدخلها كده اهو في الجنبين طبعا قبل ما اقفل من فوق، علشان دي مش هتطلع تاني خلاص بالطريقه دي كده. وفيها كمان الجزء الاسود ده علشان خاطر ما يطلعش خالص من الفتحه اللي احنا فتحناها بالخرامه. وبعد كده اخر حاجه هعملها ان انا هقفل بقى الفانوس بتاعي من فوق كده. هحط من فوق ذهبي، اخد برضو المقاس يبقى اكبر شويه، يعني مثلا سنتي من كل الاتجاهات كده. انا لزقت اول قطعه من الفوم، وبكده نقدر ان احنا نجيب الايد بتاعه الفانوس ونرفعها لفوق كده ونمسكها، يعني الاطفال بقى يلعبوا بيها وبتاع ويمسكوها يعني من الايد. وبرضو عشان اعمل بقى شكل يعني تزيين كده، فحطيت فوقيها مربع اصغر شوية لونه احمر، برضو هنلزق بمسدس الشمع. وفوق المربع اللي هو لونه احمر ده هعمل واحد تاني اصغر منه لونه ذهبي، بحيث يعني الالوان تبقى متدرجة كده ويدينا شكل حلو قوي في الفانوس بتاعنا. وده كده هيبقى الشكل النهائي للفانوس بتاعي. حطيت جواه الشمعة وشغلته، طبعا النور لسه شغال. هطفلكوا دلوقتي النور عشان تشوفوا شكله بعد ما النور اتطفى. ده كده شكله بيدي شكل حلو جدا، طبعا الكلمة ظاهرة. انا خلصت الفيديو، يا رب يكون عجبكم. ما تنسوش بقى لايك على الفيديو واشتراك في القناة، وكمان فعل الجرس عشان يوصلك كل الحاجات اللي بقدمها بعد كده. واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.